طلعتيني مع هاد الانسانه، والله الا فتاة احلامي وما تخيلتهاش بحال هكا. كتشبرني واحد الرعاده. لا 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 لا. الله يبديها لكم معقول والله. لا لا لا، حاشا حاشا. الله يكبر بك، شكرا. نعم. هاد السيدة عجباتك؟ ما شاء الله عليها، آية في الجمال وآية في الحسن، ما شاء الله والله إلا قبلت علينا. انت راك آية في الجمال تبارك الله، حتى راجل منور. الله يكبر بك، ما نتفضلش قدامك. الله يكبر. هضر معاه، هضر معاه. السلام عليكم. وعليكم السلام. Joyeux anniversaire، الله يدخل عليك هذا العام بكل ما كتمنى. امين امين يا ربي امين. شكرا شكرا، الله يكبر بك، شكرا. آمين. بارك الله فيك، الله يحفظك. المهم انا هشام، في عمري 31، من تطوان. المهم موجز، ولكن الخدمة انت كتعرف تطوان فيها شي شوية ديال الوظيفة، ما عمري فكرت في الوظيفة، خدام. Donc اللي جاب كما كيقول الريح راني تماك خدام ياك؟ لا خدام، عندي الحمد لله خدمة ب salaire fixe، وعندي انشطة اخرى كنقوم بها. المهم انشطة تجارية شوية، انت كتعرف تطوان كتكون محركة شوية في الوساطة، في الكرا، البيع الشراء، داكشي هذا اللي كاين. الله ييسر، الله ييسر خويا، الله يلهي يخطيك. امين، بارك الله فيك. الله ييسر، يكون الخير. انا هادشي اللي غادي نقدر نقول لك. نسمعوهم، يسمعوهم هو ولا قبل بيهم. اياه. السكنة، نكون ساكنة بوحدي. شوف، انا عندي السكنة فوق الوالدين باش نكون صريح معاك، مشكل. وماشي شي سكنة اللي هي كبيرة ولا يعني السكنة اللي غادي وانتينا واش قادرة تنتقل لتطوان؟ عندي دابا انا مشكل اللي عندي هو الوالدة، بابا الله يرحمه، كنا غير انا والوالدة. حتى انا والوالدة الوالدة والأخ دابا ديالي. المشكلة كلشي كنديرو انا، فهمتي؟ ما نفس الشيء انا، واخا عندي خوتي نفس الشيء، كان انا اللي كان ولكن عندي اختي في هولندا مجوجه، donc راك عارف الغربة ماشي حداها. دابا فهمتي، اي حاجة، الحاجة اللي نقدر نقول لك بسيطة، الطبيب خصني نكون معاه زعما. اي انا نفس الشيء، حتى انا نفس الشيء. كون ما كانش هادشي دابا انت كتعرف ناس تطوان، اوروبا ساهله ليهم، وما مشيناش لاوروبا بسبب هادشي. عرفت. ايوا يكون رضا الوالدين هو اهم حاجة. Bien sûr، bien sûr اخويا. ما غير الا بغيتي تجيب الوالدة ديالك نحطوها هي والوالدة يقايلوا يتناقروا، ماشي مشكل. يقايلوا يتناقروا من تحت وحنايا الفوق نبقاو نعاودو نفكوهم. تبان لك ماما. وما يطلعوا يفكونا عاود. ماما الله يرحمها. هذا عطاه لك حل زوين صراحة. لا الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله التسع موجود. شو تبقي؟ الحمد لله التسع موجود، عندي الوالدة من اطيب خلق الله. لا ومنها الوالدة ديالها غتبغي تصاحب مع صاحبتها. انا الوالدة كتقول لي يعمر ليها الدار، ماشي زعما حيت ماما ولا. والله الوالدة كتقول لي تزوج واخا ما تدخلش عندي، غير سمعها هبطه وقلعها، حنا ساكنين. غير تقول لي صباح الخير، فهمتي؟ بصح انا كنت عندي واحد الوالدة. تفضل. لا بابا الله يرحمه يا ربي الله يرحمه فضل النار. يا ربي فضل النار ويرحم كاع المسلمين. خلى لينا الحمد لله ساكنين في واحد ال quartier زوينة الحمد لله. المهم ما نقدر نقول لك، فيلا ديال، المهم petite villa، ما نقولش لك انا فيلا الحمد لله. انا ماما كتقول لي تزوجي وجي هو يسكن معانا، مرحبا يكون ولد الناس. والله ديما كتقول لي مسكينه غير باش ما نخليهاش، فهمتي؟ فهمتك فهمتك. المهم الخير فيما اختاره الله، هذا اللي غادي نقوله. الله يخليها لك. لكن الصراحة الفقيه شحال مرة صيفطتي لي وطلعت، ولكن الصراحة طلعتيني مع هاد الانسانة، والله الا فتاة احلامي وما تخيلتهاش بحال هكا. لا لا. الله اكبر. والصباح وانا كنتفرج وكنبغي نقلب على شي défaut، ما شاء الله ما كاينش. لا لا يخطيك، لا لا يخطيك. والله الفقيه، وكنت حلمتها ما تخرجش بحال هكا بال couleur. لا لا يخطيك، الله يكبر بك، شكرا. الله يكبر بك والله. علي تظنك السخون طلعات. انا راه مزنق، راه تربينا في الحشمة، ولكن كنزعموا شوية. لا ولكن تحمستي بزاف. راه شي حاجة اللي تتمناها وما تلقاهاش راه صعيبة. وصلت كاش بان ليك؟ انا نقول لك واحد القضية. قول لي. انا هاد السيد هذاك كنت انا مرا كنت تزوجت. الله يكبر. وصراحة زعما علاش؟ اول حاجة انا بالنسبة لي المراة الا لقات، شو محمد شكرا اخويا، الا لقات المراة، الا لقات مثلا واحد الراجل اللي هو نقي وولد دارهم ولد مو باه وماشي انسان اللي خايب في الاخلاق ديالو، راه هذا هو الاصل، هذا هو الاصل، فهمتي؟ الحمد لله. الامور الاخرى ديال الحياة كتبقى كتجيب بوحدها، كتجيب بوحدها. الشيء ملي كيكون المعقول ربي كيسخر كل شيء مزيان. هذاك الشيء والنية الزوينة ربي راه كيسر الحمد لله. السيد تبارك الله من وجهه ما تبارك الله مبشور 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 تبارك الله. الله يكبر بكم، الله يحفظكم. راه قال لك سيماهم على وجوههم تبارك الله، كل واحد راه كيبان على وجهه. تبارك الله، وباين عليه رضا الوالدين، راه وجهه تبارك الله بحال المراية، اللهم بارك يا ربي وحفظ لي ميمتي كاع الوالدين. بركة شوية راه حسيت براسي. لا لا والصراحة اللهم بارك اللهم بارك والله. الله يكبر بك الفقيه، والله ما تفضل قدامك. شكرا الفقيه، والله الله يكبر بك، طلعتينا معاك، الله يعطيك الخير في خير، وشكرا هاد الناس كاملين اللي عطاونا وصيفطوا لينا، الله يكبر بكم والله، الله يعطيكم الخير. الله يكبر بكم، شكرا بزاف. لا الفقيه الا كان العرس ان شاء الله راه انا ما كنفكرش نعدل العرس. هو الاول انا ما كنفكرش نعدل العرس، ولكن ولاتي ندير واحد التصويت ديال الجمهور، كندير واحد التصويت الجمهور كيصوت لينا في هذا التصويت هذا، كيقول لنا واش هذا ال couple اش برايه، واش يستاهل يتزوجوا ولا ما يتزوجوش. اللي بغاو يتزوجوا يبتسموا في ديك الابتسامة. يلا قولوا لينا. اللي فرحان يكليكي في الابتسامة، اللي ما عجبوش الحال يبكي. لا واحد 300 ديما كتبكي الفقيه، هذيك ديما ياك، هذيك خلق الله ديما باكية. لا حنا نشوفوا دابا الاغلبية ضحكني. ديما كتبكي هذيك بنت الامارات 4300 ضاحكة و600 باكية. المهم تبارك الله الاغلبية ضاحكين تبارك الله، غير حسدونا وصافي، غير حسدونا. لا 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 تبارك الله 5100 الله يكبر بك الفقيه. 5100 تبارك الله، 5200 300. شو تبارك الله كل شيء ضحك كل شيء نشط. الحمد لله الحمد لله. الله يكبر بك الفقيه، شكرا. واش السي هشام؟ نعم مرتي. انت واش انت كي داير رومانسي شوية؟ بزاف وحنين واحد الدرجة. الى مصيبة. انا هو ديك الانسان اللي كتقول لي الوالدة والصافي بارك الله يرضى عليك. انت كتعيا. بلاتي بلاتي بلاتي. حيت كاين واحد النوع كيكون حنين قبل الزواج ومن بعد الزواج كيولي حجره. ما نكونش حنين مع الوالدة ومع اختي ومع العيال خوتي ومع هاد الناس اللي كبرت معاهم وعايش معاهم، ما نكون حنين غير واحد الفترة. لو كان الانسان كيكون عنده واحد الطاقة ديال الحنان كتسالى، ماشي واحد الانسان عنده طاقة متجددة واصلا طبعه حنين، ماشي غير كيتصنع، ماشي غير كتدفعوا واحد الحاجة باش يكون حنين، لا هو حنين بطبعه. كاين واحد النوع ديال الرجال هاكي كتعرف على شي بنت كتعجبو قبل الزواج، ما كاين ها حبيبه كبيده je t'aime mon amour coucou mon bébé je t'aime à la folie، عا كيسنيو داك العقد، ها كيضربوا اللقوه يا خويا. ما فيهاش هاد الطبيعة نهائيا. انا باش ندخل انا مثلا نبقى ديك ما عمري درتها. والناس هنا كلشي كيقول لك كتبان درويش اخويا، ما تقدرش دبانه. والله حتى كيبان درويش تبارك الله. طيب الله يكبر بكم. شوف هذا عمرو وقع لك معاه مشكل ان شاء الله. والله حتى واخا نكون انا الغلط راه تعلمت الاعتذار، واخا تكون غلط راه هذه معلمه غير باش تفك وتخلي العجلة تزيد لقدام. بصح الانسان ديما يخلي الماء منين يدوز، اللي طالع يهبط واللي هكاك اللي هبط يطلع، ماشي مشكل. يلا خديجة خويا هشام شكرا الفقيه، الله يكبر بك. درتي لي abonner؟ درت لي abonner bien sûr، درتها لي abonner والله يسهل عليكم. ولا تفاهمتوا قولوا لينا bien sûr. والله يا الفقيه انت الاول. انا راه دخلت عندكم بجوج. انت شوف انا دخلت عندكم بجوج باش ما كنقولوا لي. انت خويا في مرتبه لا ami قديم انتينا الفقيرة ami قديم. ما عنديش الاب. مرحبا. والله تا انا. الله يحفظك، الله يحفظك، الله يسهل عليك. امين امين، الله يسر، الله يسر. تحياتي.